شكيتي كون درحني هذا حبيبنا يا بينازا. oui عمر. يرحم في بابك، ارواح نسيي في راسك ولا تحفف مليح هاد الماشينه. تسيي في راسي؟ واش بيك عمر هبلت؟ وعلى دارنا ربحوني في ال paquet تاع القهوة. déjà مش تسمع في الموتور تاعها تقول directeur عاقل. جبت لك affaire دوك هابطة من الانجليز، واش بيك خويا وما نشوفهالوش. غير الخير، واش هاد l'affaire تاني؟ جبت لك عروسه. عروسه مليحة هذه، تكون خالته بعثتها له في الكابا يبزنس بيها. يا ودي خالتي هبطت en personne البارح. خالتك؟ اه. مليحة. خليفة جابت معها شيكولا. الناس تهضر على الزواج انت شيكولا. شو عمر، هذه خالتي مسكينه عايشه وحدها في لندن، وحدها ما عندها حتى واحد، عندها دراهم من النار ما تاكلهمش، حبت كاش واحد ياكل لها دراهمها. يا خويا انا هنا واجدين ناكلوهم لا باذن الله بالحلال. امام هي راهي قابله، وريت لها تصاور قالت لي شكون هذا؟ قالت لي هذا الموديل ما عندناش في الانجليز. تصاوري؟ واش التصويره عندك تاعي انت؟ هنا عمر انت complet عندك تصويره واحدة في العش تاع السيد نهار اللي كنت تاكل كريم ثقبت الطيفور، واش بيك؟ بديت تبهدل فينا انت تاني. bon عمر باش نحسبوا لها مليحة، عندك الكوارط، عندك la résidence والهوا تاع لندن، نزيدو نحسبوا لك انت انسان طيب وموالف تحف لي باطل، طيح لك واحد 3000 اورو، واحد اخر واحد 9000 اورو. 9000 عمر عندك هذه الحسبة؟ عندي وشابه. تعرف انجولينا جولي؟ مالا انجولينا جولي حاطه تصويره تاع خالتي fond d'écran في التليفون. قول والله. كان عمر يطلع الانجليز ما كاش لي من بيه. en plus يدي خالتي تقطع ليا كاع les vannes. لازم لها تخميمه هذه. بلا داك الكرسي من جبتيه؟ شي على عمر. تعرفي حوحو الحانوت complet راه يبيع فيه وداير plaque à vendre، حتى بينازا ودار له plaque à vendre. مسكين mon بينو. شوفي حوحو انا غير هذه اللي ما نسكتش عليها. علاه ما بقاولاش دراهم ولا كيفاه؟ ما على باليش حوحو، تعرفي عييت كيما ندير باش نعرف وما نجمش نعرف. نقول لك حاجة، هذا غير scoop اللي يفريها لنا. وين نلقاه؟ من الصباح راني نحوس عليه. ويكي عيط لل scoop بصح ما تزقيش، ما تنوضيناش كاع الحومه. ماما حي كشفتنا. وش بيك؟ وش صرالك على هبط هكذا؟ كنت نتعرف، سمعت الصوت الحنين تاعك، رميت الصابونه وجيت نجري. روح شوف حوحو حقاتك. حوحو هاك خبرني على ارواحنا المقلوع، خبرني علاه عمر يبيع في الصالون. زيدي لي 50000 زائد ولا essence. علاه راك l'auto démarrer مالك. عمر جاء عنده خليفة، جاء بلو خالته باش يزوجها له وهي تخدم له كوارت تاع الانجليز. سليمة العرعور راه كبير باقي له شكواعات هذا. موح بغيت نسقسيك، خالتها هذه ما عندهاش خوها؟ عقدها خوها. ايه بقى صح مزوج. يا لطيف. موماح عندك الفيسبوك تاع خالة خليفة، حبيت نشوفها. عندي اكتبي موح scoop officiel. راهي الساعة 9:30 تاع الصباح ومازال ما بعثتليش invitation. زعما تكون راه اقدت. عمر اني رجليتها درت كلش للبيع، الباب وزدت كملتها معاهم. هكذا كتبوا à vendre زقوقو هكذا. اسمح لي يا عمر نسيت شده. ماشي نسيت شده، لو كان زدت لها النون مع الاخر ونقطها. خي حالة يا اخي. على بالك كي شتك تبريكولي وقافز وكدايا جاب لي ربي خدمت في ال chantier انت من قبل. فقت لي يا عمر هذيك بكري كي كنت نقرا في ال lycée، عارف بنادم يعاون روحو. مليحة justement ça tombe bien، مادام انت بقاتك 6 شهور عندي وراح نحبس وكدايا باش ما تقعدش حابس، راني كريتك لواحد عنده chantier تكمل 6 شهور اللي بقات لك مضروب فيها مصرفه مليحة. قدر روحك عمر، c'est vrai راني stagiaire عندك وكاع، ماشي تروح تكريني لل chantier ووقت العبودية خلاص. déjà وش عليه غوارديولا. شكون؟ غوارديولا. مونديلا يا زقوقو مونديلا، دوك فهمت علاش كتبت لي هذه بال عمر. قالوا راك رايح مانشستر سيتي. انا رايح اذا كتب ربي نتهنى منك. نتهنى منكم الكرا ديالك، غير زيد لي وارا وارا c'est bon. الحانوت هذا تاخذ راي، غليه وشرب معاه ولا اعطيه على بالك. عمر معليش راح نقص لك شهر من الكرا. إيه؟ وش هني اشوف لك عروسه من فمك برك هذا ماك. منين؟ مليه. هذه ان بو حال تصير. Bon voyage عمر. سلام عمي الهاشمي، نتلاقاو في ساعة الخير. راني بعث لك carte postale ان شاء الله. واش عمر؟ جيت. خليفة خليفة، عبالك ولدك كي يشوفك يطلع لي ال moral. هاك اذا كتب ربي ان شاء الله هكذا راهي فاريه. C'est bon ما نحسبهمش. عيب عليك، ولا ما درتش ثقة في نسيبكم جديد هذيك حاجة واحدة اخرى. هكذا راهي فاريه. تحب تحسب حسبها. لا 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 خسارة عليك، نسيبين ما بيناتناش. غدوه ان شاء الله هي تطلع، غدوه الجمعة، الجمعة البلدية ما تخدمش، السبت باذن الله تبعث لك invitation. مليحة تساعدني بالسبت، انا راني هنا بالسبت. اسمعوا plus المصروف ما كاش تما العراسيتو هادو غير فوتها. انا على هذه اللي عجبتني خليفة، قالوا لي العراس ما كاش كيما تاعنا حنا الطعام والدراري والشقلاله والدرابك ومانيش عارف Bon هامني جوج لك les questions كي تجي par ordre بالك تقلبهم. ان شاء الله ان شاء الله. هيا وجد كابتك. نسقسيك برك، على بالي وجد كابتي راهي واجدة النهار الاول هي واجدة. الدار تاعها كبيرة شوية. يا ودي واش بيك؟ عباك الدار في لوند فيها 12 chambre. يا حبابك. كوزينه الكوزينة طلع الستاد على ارسنال direct، كي تحب زعما محرز هكا تحب تصور معاه، محرز هو يجي الكوزينة يتصور معاك. عمر انا ندي اللي طلع على البحر. Good morning. Voilà شد شد هذه ليك، شد شد. ايوا وهذه ليك. هادو تاع الطاكسي كي تكونوا رايحين، كي تلحقوا تما ما تهضروش. D'accord. انت كي تلحقي l'aéroport على بالك. خليفة وكي خلاص ولا وراك كيفاش ندير باش نهضر معاه؟ ساهل عيط لي انا رجلي. What is your name؟ وهبه. هبه yes yes. عمر صار هاك خويا تزوج وما تخبرناش. علاش نقول لك؟ علاش نقول لك؟ فهميني علاش. ها موح سكوبي يجيب لك الخبر حتى للدار. هذا راه خايف لا نعينوه ولا نحسدوه. ايوا ما راكش داي انجلينا جولي. سمحي لي هذه انجيلي لا كونجلي تاعك دايرة تصويره تاع المدام في التليفون تاعها، احترمي نفسك. بوب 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 بوب. سعيدة. نحيدك نحيدك، هذه ماشي سعيدة هذه وهبه. لا هذه سعيدة l'escroc، هذه اللي عندها agence de voyage. ها شريت عليها billet باش ترسل لي اسطنبول، بحثتني لتونس par route. تونس؟ 28 years old. كيفاش انا هذا كتب لي 28 في عمري 25 سنة، مازالني صغيرة. سعيدة اليوم تخلصي الثالثة والمثلوثه. سعيدة خلاص بيلا نغومبورسيك ولا من بعدك ديميمون par vélo. انا غادي نرومبورسيك direct. ما تبدلينيش ما تبدلينيش. فوتي معايا فوتي فوتي معايا. عمر بصحتك لوندر par route. لوندر par route بيلا. يا خليفة يا خليفة دراهم يرومبورسي دراهم خالتك يا خليفة. بينازا toi aussi t'ont mis à vendre. كنتي عايشه في فرنسا ما تعرفيش تهضري français. À vendre à vendre. نقول لك حاجة، باطل وما نديكش. J'ai à vendre, tu à vendre, il ou elle vendam.